ما شاء الله على التونسيين، نحبوكم برشا برشا. يتحرش بيا هذه. لا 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 لا، نحبوهم خاوه خاوه، ما تحشميناش برك. تو وصلت. عندي صاحبي معلمني تونسيه. لا بالكهرباء، انا نقولوا لها طونوبيل. المغرب العربي كاع سخون، جا افريقيا complet بصفة عامة. كاين بزاف humidité عندكم ما صاحبي. الله عندهم humidité هنايا. تونس سياحة نبدلوا، وخاوتنا هم اشقاء التونسيين proches. اما هذه ما ديريش عنصرية، حنا كاع خاوه. والله مانيش ندير في العنصرية. لا لا للعنصرية، ولا لا صاحبي، لا للعنصرية. عسلامة. عسلامة عليك. شنو احوالك؟ الحمد لله لاباس. نزلت وصلت؟ تو وصلت. توا حركبك في تونس. نقول لك تونسية. انا عندي صاحبي معلمني تونسية. Bien sûr الحمد لله. واحكي لي شوية بالتونسي ترى. ها؟ احكي لي شوية. واش نحكي لك برشا انا. كيفاش نزيد نقولوا لها؟ ما تحشميناش برك. ما نحشموك سي باهي. تحشم فينا بالحق. مازلت تعب مالا من السفر. مازلت تعب oui. نعم. جيت بالكرهبه؟ لا بالكهرباء، احنا نقولوا لها طونوبيل. ايه كرهبه، المهم فهمتني معناها. زيدي. Ça va ميلا؟ الحمد لله يا ربي. ايش رايك في البلاد على الدخل؟ سخانه عندكم شوية صح؟ يا خويا سخانه partout، الدنيا صيف donc normal، مش كان في تونس. كل حاجة معناها عرفت لك، كل حاجة نقولوها لكم تقولوا لا لا في تونس ياسر، في تونس ياسر، كان في تونس غالية، نحبوا برشا كان تونس ندرجه. قلت لك سخانه، قلت لي في تونس ياسر سخانه normal. كاين بزاف humidité عندكم ما صاحبي. الله عندهم humidité هنايا. قاعدين تلكشوا علينا راكم. لا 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 لا، نحبوهم خاوه خاوه. راكم ما تقولوا سخونة ياسر عندكم، حتى انتم سخانه. يتحرش بيا هذه. يتحرش بيا انت. لا لا كيف كيف كاع هذه المغرب العربي كاع سخون، جا افريقيا complet بصفة عامة. واش رايك في البلاد تو؟ Ça va، انا ندورو توا نشوفوا فيها ان شاء الله. الناس اللي في البلاد؟ الناس لاباس كاع، كنت معاهم في تركيا لاباس. ما شاء الله على التونسيين، نحبوكم برشا برشا. هكذا. اي بيك يقولوا لك تونس، انت شنو يجي في بالك؟ سياحة. تونس سياحة نبدلوا. يعني المغرب احنا مسكرين في الحداده، نبدلوا تونس. وخاوتنا هم اشقاء التونسيين proches. معناها لو كان ما جاتش المغرب مسكره ما كنتوش تجيو لتونس؟ لا لا نجوا ليها كامل. لا ما هذه ما ديريش عنصرية، حنا كاع خاوه. والله مانيش ندير في العنصرية. لا لا للعنصرية، ولا لا صاحبي، لا للعنصرية. هذا ليه بالتليفون برشا. خلاص c'est bon. اش عندك في التليفون؟ فما شكون يستنى فيك؟ ايه عندي عائلة يستنوا فيا، لازم نمشي عندهم. مزروب معناها. مزروب. ايه يعني الحمامات على ذيك. شوف سيدي معناها انت جايب ذمه للساحل ولا للبحر؟ لا نروح نمشي عند العائلة عندهم في l'hôtel باش نمشي للبحر معاهم. ايش رايك في الناس التوانسة لهنا؟ يعني ما انا توا لحقت تونس، يعني مازال عندي صحابي قلت لك في تركيا ما شاء الله، جيت على جالهم parce que. ليه كي تجي تقارن بين تونس والجزائر شنو هي الحاجات اللي يتقارنوا فيها؟ احنا عندنا سياحة أكثر من تونس، يعني احنا نبدلوا كبديل. احنا تونس كنبدلوها كبديل برك، هذا ما كان. يعني كلش هنا الأمن والأمان وكل نبدلوا السياحة يعني أنا محوس كاع الجزائر، نص الجزائر محوسة. علاش نبدلوا السياحة بتونس، هي البديل تاعنا. هذا ما كان. تونس الخضراء. تونس الصفراء، الخضراء. ليه عاد ليه عاد شنو تونس الصفراء؟ فيها خضراء كاع complet. خضراء ما شاء الله. تونس الخضراء والجزائر الحمراء ولا كيفاش؟ وعاد وين نعرف انت تعرف بلادك، شجياني نعرفك في بلادك. حنا كامل خضراء ان شاء الله. ان شاء الله كامل خضراء، ياك معاك يا الخضراء ولا كيفاش؟ سما تونس ديتوها علينا ولا كيفاش؟ شكرا. يعيشك.